بسم الله الرحمن الرحيم. أيها المستمعون الكرام والمشاهدون الأعزاء، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اليوم نخاطب معكم من فندق رمادة من مدينة لاهور باكستان، ونحن مشتركون في إحدى ورشات العمل لتربية الأساتذة من المدارس الإسلامية. ومعي اليوم أخ كريم من جامعة منصورة من باكستان، وعندما تكلمت وتحدثت معه في اللغة العربية وجدته مجيدا في اللغة العربية إجادة تامة، ففرحت جدا وسررت سرورا، وقلت إن شاء الله سأسجل معه هذا اللقاء لكي نرسل رسالة العلم والمعرفة إلى إخواننا لكي يجتهدوا في علومهم وفي دروسهم، ولكي يتكلموا لغة القرآن الكريم ولغة النبي الكريم صلى الله عليه وسلم، اللغة العربية التي نصلي بها صلواتنا وهي لغة أهل الجنة. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته أخ محمد عثمان، ونتحدث معه ونسأله: أخي الكريم، كيف حالك؟ بأحسن حال، كيف أنتم؟ ما شاء الله. الحمد لله بخير. وأريد أن أسألك كيف ما شاء الله أجدت اللغة العربية إجادة تامة، وكيف قطعت هذا السفر الطويل؟ شكرا يا أخي الفاضل على هذه الاستفاضة الكريمة، وإنه لشرف لي والله أنك قد شرفتني بهذا اللقاء المبارك. أما سؤالكم الفاضل عن قطع هذه الرحلة الطويلة في تعلم اللغة العربية، فقبل أن أسرد جواب هذا السؤال أريد أن أسلط الضوء القليل على الحكاية الطويلة التي يقف خلفها رجال وجامعة ومنظمة وبعض إخواني الكرماء. أصلاً عندما حفظت القرآن الكريم في معهد القرآن الكريم في موشي دروازة، أراد أبي أن ألتحق في إحدى الجامعات لأكمل الدراسة النظامية في باكستان، ولكن قد شاء الله أن يوفر له وأن يرشده إلى أن يلحقني في جامعة المنصورة، في جامعة مركز العلوم الإسلامية منصورة الواقعة في مقر الجامعة الإسلامية. فقد من الله علي أن أصحب إخوانا كرماء وبعض الأصدقاء الأوفياء في هذه الجامعة. عندما درست السنة الأولى والثانية والثالثة كنت غافلا عن هذه الأمور وأهمية اللغة العربية. نعم. فصحبني بعض الإخوة من أفغانستان، كنا 4 رجال، 4 طلاب جامعة واحدة، جاءوا إلى باكستان لتعليم اللغة العربية والدراسات الإسلامية. نعم، جاءوا إلى باكستان للدراسة النظامية، ولكن قد شاء الله أن يلحقوا كل هؤلاء الناس في جامعتنا المباركة. نعم. فكنا 4 طلاب في بداية مرحلة تعلم اللغة العربية، وبدأت هذه الرحلة الطويلة الشاقة مع صحبة هؤلاء الكرام. فنحن تعلمنا اللغة العربية، وتعلم أحد من إخوتنا الذي جاء من معهد الإمام المودودي، فكان هو أستاذنا الشيخ حامد الصديقي، وبعد ذلك رحل إلى جامعة الأزهر ليكمل دراسته العليا. يعني كيف تعلمت؟ كنت تتحدث معهم أم كنتم تذهبون إلى المدرسة وأنتم تتعلمون من الأستاذ؟ فكان هذا من الصدفة. عندما جاء هذا الطالب الكريم إلى جامعتنا كان يتحدث باللغة العربية، وكان يحثنا ذلك إلى أن نكون متقنا كما هو يتقن ويتحدث بطلاقة اللسان. فاجتمع 3 طلاب مع ذلك الرجل، مع ذلك الطالب، كان طالبان من أفغانستان وأنا من باكستان، وبدأنا هذه الرحلة. كنا نحفظ بضعة كلمات من مختلف الكتب التي فيها الحوارات والعبارات العربية، ثم كنا نحابر مع أستاذنا، وبعد ذلك كنا نذاكر هذه الكلمات والعبارات التي قمنا بحفظها. فعندما ارتحل أستاذنا الشيخ حامد أنا لم أوقف رحلتي،
ولم أتوقف ولم اكتفيت على ما تعلمت، فأنا تماديت في تعلم اللغة العربية مع ذلك الأخ الشيخ مطيع الله والشيخ عبد المبين، ثم رحل الأخ مطيع الله إلى مدينة كراتشي، والآخر تخرج من جامعتنا. فهذه العصبة كنا نتحاور، كنا نتسامع، وكنا نتذاكر معا، كنا كإخوان أشقاء. ما شاء الله، فهمت جيدا. والآن أنا سأقول بأن للصحبة أهمية كبيرة. نعم. هذا الأخ صحب إخوانا الذين كانوا يتحدثون ويتكلمون باللغة العربية، فصحبته معهم يعني نفعته نفعا كبيرا. نعم. ولهذا نحن سنقول لكم بأنه لا بد للطالب العلم أن يصحب العلماء، وأن يصحب طلاب العلم، وأن يصحب أهل العلم الذين يحبون الدراسة وتحصيل العلم. وأنا أيضا الحمد لله عندما درست في جامعة الأزهر الشريف كنت أتكلم مع المصريين ومع الأساتذة باللغة العربية، ولهذا يعني بصحبتهم وبالمجالسة معهم استفدت كثيرا. ثم كنت أقرأ الجرائد والصحف باللغة العربية، فنشكرك شكرا جزيلا. فهل تريد أن تضيف شيئا؟ نعم، أريد أن أضيف بضعة كلمات التي تتعلق بهذه المناسبة. فعندما أنا أكملت سنة واحدة ثم شاركت في دورة جمعية طلبة العربية ل15 يوما، ثم عدت إلى الجامعة لبعض الأسباب والأعوائق. الشيء الذي وفرتني الجامعة هي الحرية. تمام. نعم، الحرية هي التي قادتني أن أتقن اللغات المختلفة. جيد. نعم، عندما كنا بعد صلاة، ما المراد من الحرية؟ يعني حرية التعلم أم ماذا؟ نعم، أصلا خلفية هذه الكلمة أنك ستجد بعض الجامعات أنهم لا يحب مدير الجامعة وبعض الأساتذة أن يتقن الطالب اللغة الإنجليزية، وإن كانوا يحبون العربية، ولكن لا نجد هذه التوسع. ولكن في جامعتنا عندما بدأت العربية فوجدت الأساتذة يساعدونني ويشوقونني في ذلك، وأيضا في اللغة الإنجليزية وجدتهم كرجل أوسع صدر، والله ساعدوني كثيرا، وأنا ما زلت مدينا بأساتذتي وبجامعتي. شكرا جزيلا أخ محمد عثمان، واستفدنا كثيرا في هذا اللقاء. وأخيرا أنا سأقول هذه الكلمة بأننا في دار العلوم المحمدية الغوثية في بهيرة في جامعة الكرم أيضا نحن ننعقد دورات تدريبية لمحادثة اللغة العربية، وإن شاء الله قريبا سنجتمع مرارا وتكرارا في هذه الدورات، وإن شاء الله أنتم ستستفيدون كثيرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.